قبل ما نبداو الفيديو بغيت نقول لكم بان هاد لا فيديو غتكون هي الاخرى في هاد لا بيريود، حيت حنا عندنا بيريود ديكزامان وخاصني نتفرغ ليهم. ان شاء الله مورا هاد لا بيريود غادي نرجع بواحد لي فيديو لي سون فور اللي غادي يعجبكم بزاف. It's like a huge surprise, so stay tuned. And I am still active in Instagram. إلا بغيتو أي حاجة أي سؤال على أي مدرسة جيو عندي الانستغرام وراه كنجاوبكم في البلاصة. ونبداو لا فيديو. Welcome back to my channel. Aujourd'hui c'est une vidéo spéciale حيت غادي ندويو على les conseils, les astuces pour réussir le concours de faculté de médecine et de pharmacie. هاد الفيديو يقدر يجيكم طويل ولكن تسمع ليه نقطة بنقطة، تعطيك لي astuces وداكشي من الداخل ديالي الصراحة، حيت بغيتك تنجح في الكونكور تصنت ليه نقطة بنقطة بنقطة حتى الاخر. الوغ الرحلة ديالكم مع لا ميديسين الا كنتي باغي دير لا ميديسين وهادشي هو اللي بغيتي دير من الباك، ça commence où? Ça commence في l'inscription. L'inscription فين كتكون في لا بلاتفورم اللي كتحلها لا فاكولتي دو ميديسين دو فارماسي، كتدخل لي كوردوني ديالك وكيعطيوك لو روسي على انك دخلتي لي كوردوني. تسنى حتى تجيب البكالوريا ديالك ويطلع السويك ساعه يقولوا لك واش تقدر تدوز الكونكور ولا ما غاديش تدوز. اول حاجه خصك تعرف هو انك الا كنتي ساكن في كازا راه ما غادي تقيد غير في لا فاكولتي دو ميديسين ديال كازا، ما غادوز تقرا لا في فاس لا في وجده في ثاني حاجه في هاد الرحله ديالك مع لا ميديسين هي البكالوريا. البكالوريا هو نقطة المفصل ديالك في الحياة ديالك، يا إما غدير واحد الحاجة زوينة وغتعيش حياتك مرتاح، ولا غتعذب في حياتك وما غديرش واحد الحاجة زوينة. هادشي فين كيبدا؟ في لا نوت اللي جبتي في البكالوريا خاصك تجيب نوت مزيانة. علاش؟ باش نتا اللي تختار، ماشي لا نوت ديالك هي اللي تختار. يعني ملي كتجيب واحد المعدل كبير كدوز كاع لي كونكور، يعني كيكثروا عندك الفرص باش تجيب واحد المدرسه مزيان. اما الا جبتي واحد المعدل اللي هابط فكيتحكم عليك انك غادي تدوز واحد شويه ديال لي كونكور، وبالتالي كينقص عندك الفرص ديال انك تجيب واحد المدرسه مزيانه. نعطيو مثال، نتايا بغيتي لا ميديسين ياك، لو سو دو لا ميديسين تيكون 15 الا طلع تيكون 16 ياك، انت دوزتي لا ميديسين. تقدر ما تجيبش لا ميديسين، كاينه لا ميديسين دونتير. لا ميديسين دونتير لو سوي ديالها كيكون شويه طالع على لا ميديسين جينيرال، يكون 16 يقدر يوصل ل 17. الا جبتي نتايا مثلا 18 غادي دوز الدونتير، تقدر تجيب الدونتير، ما ساهلش لك تضرب في الجينيرال ولكن غادي تقدر تجيب الدونتير. نقولوا ما جبتيش الدونتير، لو سوي ديال الفارماسي عاوتاني تيكون كثر، كيكون 17 وفايت 17 ادمي، تقدر دوز ديال الفارماسي وتقدر تجيب ديال الفارماسي. يعني هذا جبتي معدل كبير ودوزتي بزاف ديال لي كونكور. شحال من واحد كنعرفو دوز الميديسين ما جابهاش، دوز دونتير ما جابهاش، ولكن جاب فارماسي. انت دوزتي البكالوريا ديالك ساليتي بالعكس، يلاه بديتي، يلاه غادي تبدا عندك واحد البيريود اللي في شكل بزاف، واحد البيريود اللي ماشي مشكل تقلق فيها، ماشي تبكي، ماشي مشكل تحس بانك عندك اكتئاب. هادشي كامل دزنا منه وغادوز منه وغيدوزو ناس موراك منه. ساليتي البكالوريا اليوم غترتاح سيمانه، انا غنقول لك من دابا ما غاتجيبش الكونكور. بغيتي ترتاح، ارتاح هذيك العشيه اللي ساليتي منها، ارتاح الغد ليه. بغيتي تزيد مازال ارتاح، ماشي مشكل النهار الثاني. بارك عليك، بارك عليك، بارك عليك. نوض غافريشي لا ميموار ديالك، نوض راجع، نوض مازال قرا، باقي تابعك شحال من حاجه باقي ما ساليتيش. على ما يحلوا لي زيكول لا بيريود يبغيو بريباريو معاك فيها ما خاصكش تكون ناعس. هذا الخطا وقعنا فيه وقعوا بزاف ديال الناس فيه ويقدر يكون يدفع الثمن غالي. نتايا دابا مرتاح وناعس، واحد اخر راه نايض كيراجع، راه نايض باغي يجيب هذاك الكونكور، راه شد لك بلاصتك. الكونكور ماشي هو البكالوريا، ماشي هو كلشي، ماشي مشكل يجيب مزيان، مشكل الا كلشي جاب مزيان خدالك بلاصتك، خاصك تضمن بلاصتك. شي واخا يكون كونكور صعيب راه كلشي مثلا ما غيجيبش فيه مزيان، ولكن خاصك تجيب انت اكثر من واحد اخر، يعني انت في تنافس مع الاخر، ماشي بحال البكالوريا اللي ماشي مشكل تجيب انت وياه بحال. نوض راجع الدروس ديالك، راجع المات، راجع الفيزيك، راجع الشيمي، راجع لا سيونس دو لا في دو لا تير لي في تي، راجع هادشي كامل باش تدخل تبريباري في هذيك ليكول تكون نتايا مستعد. ماشي يلاه انت نسيتي داكشي يلاه بدا تفكر داكشي شنو هما هاد لي غولاسيون، شنو هما داكشي انت لي غولاسيون حافظهم. هذيك ليكول اللي ولا السونتر اللي غتبريباري فيه غادي يعطيك غير لي زاستوس، ما غاديش يراجع معاك الدرس ولا يجلس يبقى يغافريشي لك في لا ميموار ديالك.
لا بريباراسيون فين كتكون؟ بزاف ديال الناس منكم سولوني فين نقدر نبريباري في الانستغرام، واش نقدر نراجع غير في الدار ونجيب الكونكور، واش خاصني نتقيد في واحد لو سونطر، واش نقدر كاع الا تقيد في سونطر ودرت بريباراسيون ما نجيبش الكونكور، بشحال كيكون البري ديال هاد لا بريباراسيون؟ هادشي كامل غادي نجاوبوا عليه. بريميرمون فين كتكون لا بريباراسيون؟ لا بريباراسيون كتكون في واحد ليكول ولا لو سونطر اللي كتقدم لك لا بريباراسيون بور بليزيور ايكول. كاين لو باك ديال ميديسين دونتير فارماسي، كاين لو باك ديال لانسام، كاين لو باك ديال ليسكا لو ان سي جي. هاد العام لانسام لو ان سي جي حيدوا الكونكور، يعني يقدر هاد لو باك ما يبقاش، ماشي يقدر ما غيبقاش. و كاين لو باك ديال لينا. نتايا عندك الحق دير دوبل بريباراسيون ولا غير اون سول بريباراسيون. مون اوبينيون دير اون سول بريباراسيون. عرف انت شنو باغي تبريباري؟ بغيتي تبريباري ميديسين، اول حاجه قبل ما تمشي لهداك لو سونطر غتطلي صلاه الاستخاره، غتطلب سيدي ربي واش هادشي فيه الخير، واش نمشي ندير هداك لو باك. درتي صلاه الاستخاره وجاتك انك خاصك صافي غير سيدي هداك لو باك ديال الميديسين راه ان شاء الله فيه الخير، غتمشي تقلب على واحد ليكول. جو بونس با انا عندي الحق نقول لكم السميات ديال لي زيكول، ولكن الا بغيتو نعطيكم هذا لو كونساي نقول لكم السميه جيو لانستغرام، انا غادي نقول لكم السميه ديال ليكول اللي بريباريت فيها واللي جو لا ريكوموند بزاف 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 بزاف. دوبل بريباراسيون بيغ نو. علاش ماشي غنقولوا لا ونسكتوا؟ علاش دوبل بريباراسيون لا؟ انا غنشرح لك. درتي الميديسين والميديسين دونتير والفارماسي الكونكور ديالهم كيتشابه، لينسا ما بقاش، مشي درتي مازال لينا. كونكور ديال لينا والميديسين توتالمون ديفيرون، توتالمون. كتمشي الصباح كيديروا معاك هادشي ديال الميديسين، كتمشي العشيه كيديروا معاك هادشي ديال لينا. غتمشي بالليل شنو غنراجع؟ واش غنراجع هادشي ديال الميديسين ولا غنراجع هادشي ديال لينا؟ تخربق عليك كلشي. نتايا قريتي الصباح وقريتي العشيه ومشيتي بالليل، مشيتي عيان، ما غتراجع لا الميديسين لا لينا، نعستي، مشات لك بلاصتك فيهم بجوج. داخر دير اون سول بريباراسيون ديال ميديسين دونتير فارماسي، قراها غير الصباح، مشى العشيه مرتاح، وينوض بالليل خدمهم، خدم لي كونكور اللي فاتوا، خدم الكونكور ديال مدن اخرين، راجع لي غولاسيون، راجع كلشي، شت لك بلاصتك في الكونكور. من هنا نستنتج دير اون سول بريباراسيون. كنقولش لك دير الميديسين لا دير الميديسين، دير انت شنو بغيتي. بغيتي الميديسين دير ميديسين دونتير والفارماسي، بغيتي لينا دير لينا، بغيتي ليسكا دير ليسكا. غير ليسكا قبل ما تمشي دير لا بريباراسيون كون ضامن راسك انك غتجيب السي. علاش؟ السي ديال ليسكا كيكون طالع، العرفات كان 18.55، يعني انت كون ضامن غتجيب هذاك لو سي باش ما تضيعش وقتك وفلوسك. الا خلصتي مدرسه في بريباراسيون ما غترجعش لك فلوسك. لو بري ديال بريباراسيون، لو بري ديال بريباراسيون كيكون على حساب المدرسه اللي غنصحك بها. لا جو لا ريكوموند بزاف انك دوز بريباراسيون فيها. لو باك ديال ميديسين دونتير فارماسي سي 4000 درهم. الا كنتي باغي الميديسين وعارف راسك غتمشي دي بريباراسيون فيها وغترجع بالليل وغتخدم، كون ضامن انك غتجيب الكونكور. وهادي 4000 درهم ماشي مشكل. هاد المدرسه الا جيتي عندي غادي نقول لك شو سميتها. الا خدمتي من نيتك بغيتي تجيب كونكور غتجيب الكونكور. الا درتي البريباراسيون في هاد ليكول اللي درتها فيها وبغيتي تجيب الكونكور، ما بقيتيش كتفلى وما كنتيش دير دوبل بريباراسيون وما كنتيش غير مخلص وما كتجيش، ولا كتجي وكتخرج، ولا كتجي وما كتخرجش لي كونكور، ولا كتجي وغير كتفلى، غير كتنقل من صاحبك لي ريبونس. الا كنتي باغي تجيب الكونكور وخدمتي وداير معاك الكونكور ومشيتي راجعتي بالليل وعطاك لي زاستوس وحفظتي هذوك لي زاستوس، كان عندك واحد بلوك نوت وكتبتي فيه هذوك لي زاستوس، بغيتي تجيب كونكور وطلبتي سيدي ربي باش يعاونك، انا كنقول لك ان شاء الله وبحول الله والا كان فيها الخير غادي تجيب الكونكور. صافي قررتي المدرسه اللي غادي دوز فيها البريباراسيون، مشيتي خلصتي وقالوا لك امتى غتجي تقرا باش دوز. سير اون فورم. اول حاجه كون فاطر، كون فرحان باش راني مشيت تما شويه ديبريمي ماشي مشكل. الا نتايا راجعتي وغافريشيتي لا ميموار ديالك وقريتي غتدخل غيعطيك الكونكور الاول
تعرفش ماشي مشكل ما تعرفش تخرج، ولكن على الاقل انت عرفتي الغلاسه، عرفتي شنو غتستخدم، ما عرفتيش غير الطريقه باش تكتب الوقت. شي في الاول ماشي مشكل، اصلا هذيك غادي يقرا غيقول لك شي دابا ماشي مشكل حتى واحد فيكم يعرف يخرج، حيت غير الله غيعطيك لي زاستيوس. صافي بديتي كتقرا ما تغيب حتى شي حصه، سير عندك المات سير، عندك الفيزيك سير، عندك الشيمي سير، كلشي ما تغيب حتى شي حصه. بديتي كتخرج في لي كونكور، دابا كتقيد لي زاستيوس، عندك بلوك نوت. هذه هي الطريقه ديال بريباراسيون. تكون عندك بلوك نوت، هو كيعطيك كونكور كتخرج ما كتعرفش، كتكوش شنو ما عرفتيش، كيعطيك لاستيوس كتكتبها، كتكتب لاستيوس، كتمشي العشيه كتحفظ دوك لي زاستيوس، كتحفظ لي غولاسيون، كتعاود الكونكور. غادي كونكوريت ما عرفتيش ليه الصباح عاود خرج، وان شاء الله غادي تعرف ليه. كل مره غيبقى عندك لي زاستيوس غتجمع لي زاستيوس تولي تعرف تخرج الكونكور كامل ان شاء الله. هادشي بوغ المات والفيزيك وحتى الشيمي، هادشي اللي تيكون فيهم. دابا غادي ندوزو لي في تي. الا كنتي فيزيك فكنبشرك لا بارتي ديال لا بولوسيون ما كايناش. شنو كاينه؟ ماشي مشكل. الا بريبارتي ان شاء الله في هاد المدرسه اللي غادي نقول لك، فالسيده كيبسطوا هاد الشابيتر بواحد الطريقه سهله. هاد الشابيتر بالضبط اللي انت ما قاريش في الباك خاصك تكون عندك واحد الكتاب ديال اس في تي حتى هو كتكتب فيه. هو اصلا كيعطيك الورقه ديال الدرس فلوريسون لي غولاسيون ديفينيسيون وداكشي كامل. المهم خاصك هذاك الكور راه عندك من الاول خاصك تركز عليه. هادوك لي كونكور ديال لي في تي خاصك تخرجهم كاملين. لي في تي خاصك تحفظ داكشي قلنا، حفظ الكور، خرج لي كونكور اللي عطاتك الكونكور عطاتك خرجهم. الا قدرتي كاع تجيب لي كونكور من بلاصه اخرى حاول تجيبهم، خرج دوك الكونكور مزيان، حفظ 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 حفظ. صافي راه عندكم الوقت الكافي. غير اللي ما بغاش يبريباري، غير اللي بغى يبقى يرتاح ويتفلى في هاد لا بيريود، خاصك تخدم مزيان في هاد لا بيريود. انا كنعاود نقول لكم هاد النقطه، عافاك ما ترتاحش في هاد لا بيريود، خدم راه باقي تابعك مستقبلك. المهم هذه هي لا ميثود ديال بريباراسيون، هي تخدم في الصباح ترتاح واحد شويه وتعاود تخدم في الليل. طرا داكشي اللي درتي في النهار تحضر كل نهار، تكتب لي زاستيوس في كتاب، لي زفيتي تحفظ داكشي حيت شحال من حالاتكم ما قاريهاش، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. الا كنتي باغي غير الكونكور ديال الميديسين وجبتيه صافي دوز دونتير ولا بغيتي فارماسي وصافي ما دوز لي كونكور الاخرين، جبتي اللي بغيتي ماشي ضروري تمشي دوزهم. ولكن الا كنتي ما بغيتيش ميديسين ولكن جبتيها سير طونطي لا شانس ديالك في لي كونكور. واحد النقطه واللي حتى هي مهمه بزاف هي انك تباغي الكونكور وما جبتيش ولكن طلعتي في ليست داتونط. انا كنبشرك من هنا ان شاء الله فغادي يطلع. علاش؟ حيت كيف ما قلت لكم في الاول بزاف ديال الناس غادي يدوزوا الكونكور كلهم جابوا السوي. علاش ما غاديش يبغيو يمشيو يدوزوا؟ غيمشيو يدوزوا الكونكور ويقدروا يجيبوه، ولكن هما ما باغينش ميديسين، غيمشيو يدوزوا لي كونكور الاخرين اللي بغاهم، غادي يجيبوا مثلا هذيك ليكول اللي بغاوها، غادي يخواو البلايص في ليست برينسيبال خاصهم يكملوا 500، غادي يعيطوا على الناس ديال ليست داتونط وان شاء الله غادي تطلع. ولكن اهم حاجه باش تعرف راسك واش طلعتي ولا ما طلعتيش، فين ما يكون شي ابيل على ليست داتونط سير ليها، واخا تكون انت بعيد سير لهاديك لابيل، تبع لي زابيل، دخل بزاف للسيت ديال لا فاكولتي، بقى متبع لي زابيل امتى غادي يكونوا. نو بيس با لي برا حتى يقولك صافي سالينا من لي زابيل، نو بيس با لي برا وان شاء الله الا كان فيها الخير غادي تجيبها ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فاكولتي دو ميديسين. عرفتوا انا دابا شنو هو الحلم ديالي مورا هذا الفيديو؟ هو العام الجاي مني ندخلو نقراو يجي عندي شي واحد يقول لي تفرجت لا فيديو ديالك على البريباراسيون دو ميديسين وتبعت لي كونساي اللي قلتي وجبت الكونكور، هو انا دابا جيت نهضر معاك. ان شاء الله تكونوا نومبروز ونومبرو باش نتلاقاو العام الجاي ان شاء الله في لا فاكولتي دو ميديسين دو فارماسي. كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى تكونوا استفدتوا بزاف وخديتوا كاع لي زانفورماسيون اللي بغيتوهم. الا مازال بغيتوا شي انفورماسيون ما قلتهاش ها هو الانستغرام ديالي، جيو سولوني فيه راه كنجاوبكم في البلاصه. وما تنساش سبسكرايب لهاد لاشين، لايكي لا فيديو، بارطاجيها مع لي زامي ديالك باش يستافدوا، ونتلاقاو في نيكست فيديو. باي.